السلام عليكم يا صديقي، صباح الخير أو مساء الخير متى ما سمعتني. جيت على الستور القديم وكنت أشوف يعني طبعا جدا قديم، هني في أغراض ما نحتاجها، بريك من الدوام. قلت خليني أشوف إيش الأشياء اللي موجودة هني، حبيت إني أصورها لك يا صديقي. في موجود هذه استيكرات، هذه استيكرات طبعا أنا عاملينها، كانت الفكرة وبعدين خلاص ثبتناها وبعدين طبعا طورنا فيها، ما أقدر أقول لك إلى وين وصلنا. شوف هذه البطاقات، طبعا هذه عبارة عن استيكر، يعني لو جيت هنا وشالته راح تطلع استيكر. طيب وش استخدمها؟ نستخدمها طبعا في المكيف، في اليونت. شفت الخط الاحمر هذا نخليه على النص بهذه الطريقه، طبعا راح يكون سيده وراح نمسكه. هني طبعا في غبار ما راح يمسك 100%. طيب ايش الهدف منها؟ راح نكتب التاريخ هنا، راح نكتب هنا التاريخ اللي هو اليوم 1/10/11/2021. إذا حصلت هذه مشروطة، لأن هذا خلاص ما ينفك، هذا ما راح ينفك، قلت مشروطة أو ملعوب فيها مشلولة، فمعناته إن في حد فتح عندك الغطاء وعمل صيانة للمكيف، هنا تقدر تلغي الضمان. مثل هذه، شوف نفس هذه الحركة راح تكون كلها كامل متصلة مع بعض، يعني كامل متصلة، فلازم يا يشرط هذه وتلغي، يا إنه راح يعمل هذه الحركة، راح يعمل هذه الحركة وراح يشيلها، فراح تعرف انت ان هذه انشالت وبعدين راح يركبها مرة ثانية. شوف الاطراف، راح تلاقي ان الطرف سبق له وانشال، ما بواضح يمكن معك الطرف هذا، في عرفصة هني، هذه العرفصة تبين معك انه في احد شاله. طبعا ليش قديمة اساسا؟ ال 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 ما تمسك بقوة، يعني ما بذيك المسكة اللي هي لما كانت جدد. طارق فضاء وركبها على كل زبون؟ لا، احنا كنا هذه نركبها في العامة، المباني العامة اللي تكون عنده معاهم عقد وفي ضمان في المكيف. اوكي، شوف حبيبي الغالي، هذه طبعا بطاقة، نعمل منها كمية ونحط الشباب على اساس يغيموا الزبون. في العادة الزبون يكون عندنا زبون وسط، لكن إذا كان الشباب عندهم أي نقطة حبوا إنهم يضيفوها للزبون، فحطينا إحنا 5 جزئيات. طبعا هذه لغيناها، فهي بين الدفع إن الزبون يدفع، الأسئلة طبعا لغينا الأسئلة وعملناها الجهاز، وهنا عملناها أتوقع كانت المصداقية، أيوة النقد المصداقية، وهنا عملنا وهنا اللي هي التعامل، وهنا الثغر. دفع إن الزبون يعني سريع الدفع، عندك الجهاز، عمر الجهاز ممتاز، المصداقية الزبون صادق، يعني إن الجهاز إيش الصيانة والتصليح اللي صار فيه، التعامل مع الفريق كيف كان، وآخر شيء اللي هي الثقة، إنه يثق فيني، ما يخاف، يعني يقول لا يعني يمكن لا تقول لي يمكن، أعطيني الثقة واعطيني اتعامل بشكل جيد، واللي هي تكون صادق معي ايش وضع الجهاز بالضبط، وعندك انه يكون جهاز عمره فعلا معقول، وما يعني ما تالف، وعندك ان الشخص يدفع من دون ما يدخل كثير في نقاش. ليش مبلغ؟ طبعا من حقه يقول ليش يعني السعر، تبدا تبرر له سعر الخدمه كذا، القطع غيار كذا، الكذا مباشره. لكن يا اخي كم بتعطيني اخر، يا اخي كم، يعني بشكل غير منطقي. ممكن تقول له حبيبي الغالي كم تريد فلوس، كم تريد سعر، فتعطيه السعر حتى اللي هو يحبه، ولكن طبعا ما ندخل مشاده، ولكن بهدف انه يا تستمر علاقتنا مع بعض يا تنتهي علاقتنا، ولكن انت كعميل لك طيبة الخاطر، ايش اللي تبغاه اعطيك اياه من جودة، من خدمة، ومن حتى ضمان، او حتى اذا فلوسك تريد نرجع لك اياه. هنا يا صديقي هذه طبعا هذا لما نروح نركب مكيف جديد، تروح للمبنى تبدأ تعمل رسم مبدئي، مدخل، هنا غرفة، هنا غرفة، هنا ممر، هنا صالة، هنا مطبخ هنا غرفة، هنا طبعا أنا بس بشكل سريع. بعدين طبعا هنا 4 في 5، وهنا 6 في 7، وهنا تكتب طبعا هنا الصالة، وهنا غرفة 1. طبعا هنا تكتب غرفة 1. تبدأ، أو ممكن إنك أنت هني بس تعطي الترغيم، هنا تعمل ترغيم 3 4 5. الترغيم اللي هني راح يشيلك هني مثلا هني رقم 5، هني رقم 4. فبعد كذا أنت تقدر تعطي بناء على هذا الكلام كوتيشن.
طول الانابيب، طول العرض، الارتفاع، المساحه، الحمل الحراري، الطن المطلوب، طول الانابيب، نوعيه الانابيب، المكيف اللي هو راح يشتريه، فتعطيه كوتيشن. طبعا اذا عندك خريطه المبنى، شخص جاب لك خريطه المبنى، خلاص يلغي هذا الكلام عندك، لكن احنا بعدنا نعملها اذا خريطه المبنى بس هذه هذه اللي هني، ففي بطاقه ثانيه بس تختصر هذا الكلام. ايش اللي بقول لك اياه؟ آه والله دي حاجه كنت بقولها نسيتها. هذه طبعا كلها نسخ، هذه كلها نسخ. هذه طبعا وفي بطاقه زياره. هذه لحالها موضوع، هذه ممكن اكلمك عنها في فتره ثانيه. هذه المهام المكتبية. هذه هنا طبعا هذه سوت لي مشاكل، كانت فترة لما كان يتصل بي زبون. خلينا اعطيك سناب ثاني. شوف، اذا اتصل بي زبون، نفترض اعطيته موعد هنا اسجل بيانات الزبون، واعطاني موعد هنا اسجل بيانات الزبون. طبعا هذه فريق واحد، مثلا يكتب فريق مثلا هني اساسا مكتوب عندك ايه، فمباشرة انا ايش اسوي؟ راح اسوي ملء لهذه الفراغات اللي هني. فمثلا انا لما اجي اعطي موعد، اعطي بناء على يتصل بي زبون يعطيني موعد في هذه المكانات، عندي مكانات فاضيه، فمتى بيكون عندي الوقت الفاضي ابنيه بهذه الطريقه. فانا قادر اشوف اعطيت من على اساس ما اعطي شخص موعد بعدين اعطيه موعد ثاني شخص ثاني فيكون عندي تعارض. فهذه البطاقه كانت جدا فادتني، بس بعدين مثل ما قلت لك هذا كل الكلام سويناه الى نظام اللي هي مواعيد وبس. طبعا هني في خرابيط كثيرة لكن ما اريد احوسك في الموضوع. شوف يا صديقي، طبعا المكان هذا جدا قديم جدا قديم، يعني لي كم سنة هني رامنها. هذه اول شنطة انا اشتريتها، ايروان، من شركة ايروان. طبعا لونها اللي هو البراند هم يكون ازرق مع الاصفر. معاهم تولز، معاهم عدة، لكن هذه الشنطة اشتريتها معتهم اول شنطة اشتريها بشكل نظامي غير مخصصة. هذه يا طويل العمر سعرها 15 ريال عماني، 150 ريال سعودي، الى حد الحين موجوده هذا الموديل. هذا الحق انك تشتريه. طبعا في مشكله بينا، هذا تشوفه عريض، يعني ممكن لو حطيته تجلس، ولكن راح تنام الى الجانب، لان اساسا شوف المشكله تدري وين هي؟ اوكي يعني يعني ككواليتي، لكن المشكله شوف الميلان، الاغبياء، الغباء ما ادري في المصنع ولا الغباء في الوكيل. خليني اقول لك ليش. طبعا الغباء اللي موجود بان فيه هني مساحه تخزين. شوف هنا في مساحه تخزين، هذه مساحه، يعني لو عملت كذا في مساحه حلوه يعني. فهنا في يدخل عندك بوكس، هنا يدخل بوكس بسايز معين بطول معين، سايز بوكس مخصص لهذا المكان يجي مع الشنطه. ما ادري هل المصنع ما عملوها، الشركه ما عملته، او باعت بشكل مستغل والوكيل ما جابه، او انها جابوه مع الشنطه والوكيل خرج وباع بشكل مستغل، بس ما قالوا لي على هذا الكلام. لانه الارضيه اللي هنا مرتفعه تعتبر، فلما تخلي الاغراض بعد فتره راح تبدا البلاستيك هذا، المساحه اللي بين اللي هو الارضيه اللي هي هنا وبين البلاستيك هذا يبدا يميل، فالشنطه راح تكتشف انها تبدا تنام على هذا الجانب. بديل ما انصحك فيه، ترى ينباع لحد اليوم، ما انصحك فيه تماما. ما طبعا لونها ازرق، بس هذا كله غبار، 1 كيلو غبار. المواضيع اللي كنت بكلمك عنها اللي هو في مضخات التنظيف، في موجود في عندك الهاي بريشر. الهاي بريشر هو لما البمب تضغط بعدين توقف، لما توقف ايش اللي يخليه توقف؟ هو مفتاح الهاي بريشر. الهاي بريشر هذا اللي موجود في كل مضخه، في كل مضخه احيانا يصير انسداد بسبب كلور اللي موجود في الماء، فيصير يعمل عمليه عزل فيسوي انسداد، فالبريشر سويتش ما يؤدي وظيفته، فتحصل المضخه تشتغل لفتره طويله، وممكن هذا يسبب الى انفجار القن المسدس ويسبب عندك تلف بسبب الكلور اللي يصير انسداد عندك في هذا البريشر. طبعا انا كان نظفت وحده قبل فتره، اللي حقي تقريبا قبل اسبوع او اسبوعين اصور لك، ولكن للاسف نسيت، تذكرت لما سكرت الموضوع وتعايزت بعدين، او قلت ما فيني بعد افك مره ثانيه واقعد اشرح.